السلام عليكم أعزائي الطلبة عزيزاتي الطالبات et bienvenue في la partie الثانية ديال لو بيلون اللي غنخصوها اليوم les variations du bilan et la notion du résultat. Ça veut dire شنو هما التغييرات اللي كيطراو على لو بيلون من بعد أي أوبيراسيون كتقوم بها الشركة، وغنشوفو لا نوسيون دو ريزولتا يعني النتيجة اللي كتكون في البيلون، سوا ربح سوا خسارة، والمعنى ديال كل واحد فيها. من بعد ما كنا خصصنا الفيديو السابق لو بيلون دوفيرتور، لا ستركتور ديالو مناش كيتكون وشنو هي لا بريزونطاسيون ليغال اللي خصو يكون عليها. دونك فوتر اتونسيون سيل فو بلاي، غادي نشوفو اشنو هما التغييرات اللي يمكن يطراو على لي بيلون من بعد اي اوبيراسيون كتقوم بها الشركة. Donc, dans le sommaire de cette vidéo, on va voir deux types d'opérations. Des opérations qui n'ont aucune influence sur les résultats، يعني ما عندهم حتى تأثير على النتيجة النهائية ديال الشركة، يمكن ليهم يأثروا على لي مونطون دو بيلون مي ما كيأثروش على ليكيليبر دو بيلون، وبالتالي ما كيبينوا لينا حتى résultat. Ils n'ont aucune influence sur les résultats. Deuxième type d'opération, ce sont les opérations qui ont une influence sur le résultat. Donc, كيغيروا لينا l'équilibre du bilan، وبالتالي باش كنعاودو نرجعو هداك l'équilibre du bilan كنرجعوه عن طريق le résultat، soit positif soit négatif. Donc, commençons d'abord par les opérations sans influence sur le résultat، اللي ما عندهم حتى تأثير على le résultat. Ces opérations sont des opérations qui modifient le montant et la composition du bilan de l'entreprise, mais sans modifier l'équilibre de l'actif et du passif. كيف ما شرحت لكم قبيله، هاد النوع ديال لي زوبيراسيون هادو اللي كتعمل الشركه كيمكن ليه ياثر على التركيبه ديال لو بيلون، على لي مونطون على لانتيغيتور دو بيلون، مي ما كيأثرش على التوازن ديال لاكتيف اي دو باسيف. كيبقى عندنا ديما داك التوازن ما بين لاكتيف اي دو باسيف، c'est-à-dire sans influence sur le résultat généré par l'activité de l'entreprise. وبما أن التوازن كيبقى عندنا هو donc il n'y a aucun résultat dégagé، حتى نتيجة ما كتبان لينا، دونك ما كيأثرش لينا على النتيجة. هاد النوع ديال لي زوبيراسيون ما كيغنيو ما كيفقروا الشركة. On va voir un exemple d'application pour bien comprendre. تبعوا معايا الله يخليكم هاد المثال. Soit une entreprise fondée le 2 janvier 93 par apport d'une somme de 100 000 dirhams versée en espèces dans la caisse. Donc, هذا مثال ديال واحد الشركة اللي تخلقات le 2 janvier 93 par un apport de 100 000 dirhams اللي جبناها comme capital et on l'a versé en espèces في la caisse. دونك كيفاش غيكون عندنا لو بيلون دوفيرتور؟ يلا تخلقت الشركه، دونك نشوفوا لو بيلون من يلا تخلقت الشركه كيفاش غيكون. دونك لو بروميير بيلون se présente comme suit. Donc كيف ما شرحت لكم la dernière fois، avant de commencer de remplir le bilan، قبل ما كنبداو نعمرو في البيلون كنحطو la structure du bilan، la structure réglementaire. L'actif immobilisé, l'actif circulant, la trésorerie active. هادشي في la partie active. وفي la partie passif كنحطو financement permanent, passif circulant et la trésorerie passif. وكيف ما شرحنا ديك المرة عرفنا بأن لي زاكتيف هما لي زومبلوا، يعني فين استعملنا الفلوس، الممتلكات اللي شرينا بالفلوس. والباسيف هو الموارد والديون اللي مكناتنا أننا نشريو لاكتيف ديالنا. دونك هذيك 100 000 درهم منين جاتنا؟ c'est un apport، يعني c'est du capital. و le capital شفنا آخر مرة بأنه كيكون فين؟ كيكون في الباسيف، et spécialement في الفينانسمون بيرمانون. donc 100 000 dirhams c'est le capital. cette 100 000 dirhams شنو عملنا بها؟ donc d'où on a employé هاد لي 100 000 dirhams؟ فين استعملناها؟ اشنو شرينا بها كم ممتلكات؟ donc les 100 000 dirhams
on l'a versé en espèces dans la caisse. Donc le même montant غادي يمشي فين la caisse. وبالتالي le bilan d'ouverture ديالنا le total ديالو غيكون فيه 100 000 درهم في l'actif et 100 000 درهم في le passif. Donc هذا هو le bilan d'ouverture ديالنا. دابا غنشوفو plusieurs opérations اللي غادي يأثروا لينا على هذا le bilan هذا ونشوفو شنو غادي يوقع. نشوفو l'opération suivante. Le 5-1-93, l'entreprise décide d'ouvrir un compte banque. Pour cela, elle prélève de la caisse la somme de 90 000 dirhams qu'elle dépose dans un compte ouvert à la banque. Donc le 5-1-93, le bilan se présente alors sous la forme suivante. Donc, شفنا le bilan d'ouverture اللي دارت الشركة أنها الكابيتال جابت 100 000 درهم وهذيك 100 000 درهم حطاتها في لاكيس. و لو بيلون دوفيرتور ديالنا كانت فيه 100 000 درهم في الكابيتال و 100 000 درهم في لا كيس. نحطوه قدامنا بعدا عاد باش نشوفو اشنو هما التغييرات اللي غيطراو عليه من بعد هاد لوبيراسيون. دونك هذا هو لو بيلون اللي كان عندنا قبل. كانت عندنا 100 000 درهم في الكابيتال 100 000 درهم في لاكيس. لو توتال 100 000 درهم في لاكتيف 100 000 درهم في الباسيف. شنو عملات الشركة دابا؟ Elle a prélevé 90 000 درهم من لاكيس وحطاتها في لا بنك حلات ان كونت بانكير. دونك شنو هما التغييرات اللي طراو عندنا في البيلون؟ اول تغيير تزاد عندنا ان كونت بانك حلات ان كونت بانكير. شحال حطات فيه الشركة؟ حطات فيه 90,000 درهم. هاد 90,000 درهم اللي حطاتها في لا بنك منين جابتها؟ جابتها من لاكيس. ولاكيس شحال كانت عندنا فيها؟ كانت عندنا فيها 100 000 درهم. دونك الا خدينا هذيك 90 000 درهم خديناها من لاكيس من 100 000 درهم شحال غيبقى عندنا في لاكيس؟ غتبقى عندنا 10 000 درهم. دونك هاد لوبيراسيون ها هي قدامكم غيرات لينا من المحتوى ديال لو بيلون، ولكن واش اثرات لينا على لو توتال؟ ما اثرتش لينا عليه، لان لاكيس فيها 10 000 حاليا ولا بنك فيها 90 000 هي 100 000 درهم والكابيتال بقى كيف ما هو 100 000 درهم. دونك هاد لوبيراسيون ما اثرتش لينا على ليكيليبر دو بيلون وبالتالي ما اثرتش لينا على لو ريزولتا. ان ديجاجي اوكان ريزولتا، باقي ما بان عندنا حتى اوكان ريزولتا لا ربح لا خسر. ندوزو لوبيراسيون سويفونت باش نشوفو مثال اخر. Donc, afin d'assurer son fonctionnement, cette entreprise achète du mobilier et matériel de bureau pour un montant total de 38 000 dirhams, payé par chèque bancaire, et un lot de marchandises pour 40 000 dirhams payés par chèque bancaire. Le 6 janvier 93. Donc, شنو عملت الشركة؟ شرات ماتيريال et mobilier de bureau ب 38,000 درهم خلصاتو باغ شيك بانكير، وشرات مرة أخرى دي مارشانديز ب 40,000 درهم خلصاتهم حتى هما باغ شيك بانكير. دونك دو لا ميم فاسون غنحطو قدامنا البيلون القديم حتى لآخر أوبيراسيون عاد باش نشوفو شنو هما التأثيرات اللي غيطراو من بعد هاد لوبيراسيون. دونك البيلون القديم ديالنا اللي كان هو هذا، كانت لاكيس فيها 10,000 درهم، لا بنك فيها 90,000 درهم والكابيتال فيه 100,000 درهم. دونك شنو شرات الشركة؟ شرات موبيلي اي ماتيريال دو بيرو ب 38,000 درهم. دونك التغيير الأول اللي غيطرا هو غيتزاد عندنا ماتيريال اي موبيلي دو بيرو. دونك ممتلك جديد من الممتلكات فين كيكون؟ كيكون في لاكتيف ايموبيليزي موبيليي ماتيريال دو بيرو اي اميناجمون ديفير. لو مونطون ديالو هو 38,000 درهم. وشنو شراو عاوتاني؟ شرات دو لا مارشانديز، ولا مارشانديز كتكون فين؟ كتكون في لاكتيف سيركولون حتى هي من الممتلكات ولكن الغير الدائمة. دونك تزاد عندنا لا مارشانديز ب 40,000 درهم. هاد زوج الحوايج اللي شرات الشركة باش خلصاتهم بجوجهم باغ شيك بانكير. دونك 38,000 درهم و 48,000 درهم هي 78,000 درهم كلها خلصاتها باغ شيك بانكير. لا بنك شحال كان عندنا فيها؟ كان عندنا 90,000 درهم. وشحال خلصنا بها دابا من بعد ما شرينا هاد زوج الحوايج؟
78,000 درهم. دونك شحال غيبقى عندنا في لاكيس؟ غيبقى عندنا في لاكيس 12,000 درهم. دونك هاد لوبيراسيون حتى هي اثرت لينا على لي مونطون وعلى لا كومبوزيسيون دو بيلون، مي ما اثرتش لينا على ليكيليبر ديالنا اللي بقى هو 100,000 درهم. ندوزو لوبيراسيون سويفونت. L'entreprise emprunte à la Société Générale une somme de 25,000 dirhams qui est versée à la banque le 12 janvier 93. Donc, شركة خدات واحد القرض من الشركة العامة لأبناك اللي القيمة ديالو 25,000 درهم. هاد القرض هذا داز ليها بيان سور في الكونت بونكير ديالها. دونك كيف ديما نحطو لو بيلون ديال لوبيراسيون القديمة كيفاش كان هو هذا. كان عندنا موبيلي ماتيريال دو بيرو 38,000 درهم، لا مارشانديز 40,000 درهم، لا كيس 10,000 درهم et la banque 12,000 dirhams. Le total c'est 100,000 dirhams. وفي الباسيف باقي عندنا غير لو كابيتال 100,000 درهم. من بعد هاد لوبيراسيون شنو هما التغييرات اللي غيطراو؟ دونك شنو عملات الشركة؟ خدات قرض ب 25,000 درهم. دونك لي زومبران كيكونوا فين؟ كيكونوا عندنا في الفينونسمون بيرمانون. دونك سي autre dette de financement. لو مونطون ديالها 25,000 درهم. هذا هو القرض اللي خدات من الشركة العامة. شنو عملات بهاد 25,000 درهم؟ فين مشات هاد 25,000 درهم؟ قلنا مشات فين؟ مشات لا بنك، مشات لو كونت بونكير. خدات قرض من البنكة داز ليها في لو كونت بونكير ديالها. وحنايا لا بنك قبل ما تاخد هاد القرض هذا شحال كان فيه؟ كانت فيه 12,000 درهم. دونك من بعد ما داز لو فيغمون ديال لي 25,000 درهم شحال غيولي فيه؟ غيولي فيه 37,000 درهم. لاحظوا معايا الله يخليكم هنايا في هاد الحالة هادي لو مونطون توتال شحال غادي يولي؟ عندنا 38,000 درهم، 48,000 درهم و 10,000 درهم و 37,000 درهم. في هاد الحالة لو توتال اكتيف غيولي هو 125,000 درهم. و التوتال باسيف شحال ولا فيه؟ ولا فيه كابيتال 100,000 درهم اي اوتر ديت دو فينونسمون اللي هو القرض 25,000 درهم. دونك حتى لو باسيف ولات فيه 125,000 درهم. دونك كيف ما لاحظتوا هاد لوبيراسيون اثرت لينا على التركيبه ديال لو بيلون واثرت لينا على التوتال دو بيلون، ولكن ما اثرتش لينا على التوازن ديالو. بقى ديما 125,000 درهم في الاكتيف و 125,000 درهم في لو باسيف، وبالتالي ما اثرتش لينا على لو ريزولتا ديال لو بيلون. ما il n'a dégagé aucun résultat, ni perte ni bénéfice. Donc d'abord on passe aux opérations ayant une influence sur le résultat. Les opérations اللي شفنا من قبل ما كانوا كيأثروش لينا على لو ريزولتا. دابا هاد النوع ديال لي زوبيراسيون هو اللي غيأثر لينا على الريزولتا وهو اللي غيبين لينا لو كونت ريزولتا في لو بيلون اللي ما كانش باين قبل. Donc d'autres opérations au contraire, et elles sont très nombreuses, vont faire apparaître un résultat qui sera modifié tout au cours de l'exercice, au fur et à mesure que des opérations se produisent. Celles-ci agissent donc sur la différence entre l'actif et le passif. Donc, خصكم تعرفوا الله يخليكم que le résultat يعني النتيجة اللي حققت الشركة سواء ربح سواء خسارة كيفاش كنحسبوها؟ لو ريزولتا كيساوي التوتال ديال لاكتيف موان توتال ديال الباسيف. وعندنا جوج الحالات، الا كان التوتال ديال لاكتيف اكبر من التوتال ديال الباسيف دونك الشركه غتكون ربحات حققت ان بينيفيس، ولا كان التوتال ديال لاكتيف اصغر من التوتال ديال الباسيف في هذه الحاله الشركه غتكون خسرات حققت واحد لا بيرت. Donc les opérations génératrices de résultats modifient ou bien l'actif ou bien le passif et parfois les deux, mais pour des montants différents. C'est le résultat qui varie alors pour assurer une constante égalité entre l'actif et le passif. هاد النوع ديال les opérations اللي غنشوفو دابا واللي كيجينيريو لو ريزولتا كيأثرو لينا سواء على الاكتيف سواء على الباسيف سواء عليهم بزوج، ولكن
بدي مونطون ديفيرون. الا اثر لينا على لاكتيف بواحد لو مونطون كيأثر لينا على الباسيف بمونطون اخر مختلف عليه، وهذا الاختلاف هذا ما بين لي دو مونطون ديال لاكتيف والباسيف هو اللي كيخرج لينا لو ريزولتا سوا ربح سوا خساره. دونك غنشوفو دابا هاد النوع ديال لي ريزولتا. دونك الله يخليكم reprenons le même exemple précédent et continuons nos opérations. غناخدو نفس المثال اللي كنا خدامين عليه وغنحبسو في اخر اوبيراسيون حبسنا فيها عاد باش غنكملو لي زوبيراسيون ديالنا. L'entreprise vend le 22 janvier un lot de marchandises réglées en espèces pour un montant de 8000 dirhams. Les marchandises prélevées sur le stock pour réaliser cette vente s'élèvent à 5000 dirhams. دونك اول حاجه نحطوا لو بيلون ديالنا القديم قدامنا اللي كان هو هذا. دابا شنو عملات الشركه؟ باعت واحد لا مارشانديز وتخلصات فيها اسبيس ب 8000 درهم، ولكن هاد لا مارشانديز اللي باعت القيمه ديالها في لو ستوك بشحال كانت مشريه غير ب 5000 درهم. دونك شنو هما التغييرات اللي غيطراو؟ دونك بعنا لا مارشانديز ب 8000 درهم اون اسبيس. دونك هاد ملي كتسمع اون اسبيس سا دير التاثير غيكون على لو كونت كاس. لو كونت كاس شحال كان عندنا فيه قبل؟ كانت عندنا 10000 درهم كيف ما كتشوفوا في لي بيلون قدامكم. دابا دخلات ليه 8000 درهم اخرى، دونك شحال غيولي فيه؟ غتولي فيه 18000 درهم. باغ كونطخ لو كونت مارشانديز اللي غيتاثر حتى هوايا شحال كانت عندنا فيه؟ كانت عندنا فيه 40000 درهم، ولكن بشحال نقص؟ شحال القيمه ديال لا مارشانديز اللي بعنا؟ القيمه ديالها ساويه غير 5000 درهم. دونك شحال غيبقى عندنا في لا مارشانديز؟ غتبقى عندنا 40000 ناقص هذيك ال 5000 اللي غيولي عندنا هو 35000 درهم. دابا لاحظوا معايا الله يخليكم شنو هو التغيير اللي طرا على توتال اكتيف. إلا حسبنا 38000 درهم زائد 35000 درهم زائد 18000 درهم زائد 37000 درهم غيولي عندنا التوتال اكتيف هو 128000 درهم. ولكن في الباسيف واش طرا عندنا شي تغيير؟ ما كاين حتى تغيير طرا في الباسيف من بعد هاد لوبيراسيون. بقى عندنا لو كابيتال 100000 درهم و اوتر ديت دو فينونسمون 25000 درهم والتوتال باسيف بقى عندنا هو 125000 درهم. دونك لاحظوا معايا لاكتيف ولات فيه 128000 درهم والباسيف 125000 درهم. هنا عندنا ديزيكيليبر وما يمكنش نخليو هاد لو ديزيكيليبر هذا في البيلون. دونك باش نوازنو لاكتيف اي لو باسيف خصنا نزيدو ان سيغتان مونطون في لو باسيف باش نوصلوه ل 128000 درهم. دونك شحال خصنا نزيدو في لو باسيف باش نوصلو ل 128000 درهم اللي عندنا في لاكتيف؟ خصنا نزيدو 3000 درهم. وهاد 3000 درهم غنزيدوها في اي كونت؟ غنزيدوها في لو كونت ريزولتا اللي كيكون في الفينونسمون بيرمانون. غنزيدو فيه بلس 3000 درهم اللي هي كنتيجة ربح، سي ان بينيفيس. دونك من بعد ما غنزيدو 3000 درهم في لو كونت ريزولتا بور équilibrer l'actif et le passif، فهاد الحالة غيولي عندنا لاكتيف 128000 درهم والباسيف حتى هو غيولي 128000 درهم من بعد ما زدنا ان ريزولتا ديال 3000 درهم. دونك كيف ما لاحظتوا هاد النوع ديال لي زوبيراسيون اثر لينا على ليكيليبر دو بيلون، اثر لينا على الباسيف اي لاكتيف وبين لينا لو كونت ريزولتا. غندوزو لاخر اوبيراسيون. Donc l'opération suivante كتقول l'entreprise règle par chèque le 26 janvier divers frais et charges de fonctionnement pour un montant de 5000 dirhams. Le bilan se présente alors de la façon suivante. نفس الطريقة نحطو لو بيلون القديم اللي كنا واصلين ليه قبل من هاد لوبيراسيون عاد باش نشوفو شنو هو التغيير اللي غيطرا عندنا من بعد لوبيراسيون. دونك البيلون اللي قبل من هاد لوبيراسيون كان هو هذا وكانت عندنا فيه ان ريزولتا ديال 3000 درهم هو هذا لو بيلون هذا. دابا شنو طرا؟ الشركه خلصات دي شارج ب 5000 درهم خلصاتهم باغ شيك بانكير.
كيف ما كنعرفوا لي شارج ما كاينينش في البيلون بتاتا، لي شارج كيكونوا في السي بي سي. دونك اشنا هو التغيير اللي غيطرا عندنا في البيلون؟ غيطرا عندنا تغيير غير في لا بنك بوحدها غتنقص ب 5000 درهم، لان الشركه جبدات 5000 درهم من لا بنك باش خلصات لي شارج. دونك لا بنك شحال كانت عندنا فيها؟ كانت عندنا 37000 درهم. من بعد ما غنسحبوا منها 5000 درهم باش نخلصوا لي شارج، شحال غيبقى عندنا فيها؟ غتبقى عندنا فيها 32000 درهم. هذا هو التغيير الوحيد اللي طرا. دابا شنو هو التغيير اللي طرا لينا على لو توتال؟ من بعد ما سحبنا 5000 درهم من لا بنك، شحال ولا عندنا لو توتال اكتيف؟ ولا عندنا 123000 درهم. لو باسيف شحال باقي عندنا فيه؟ واش طرا شي تغيير؟ ما طراش، بقى عندنا 128000 درهم. شحال هو الفرق ما بين لاكتيف و لو باسيف؟ 123000 درهم ناقص 128000 درهم. الفرق بيناتهم هو ناقص 5000 درهم. دونك باش نيكيليبريو تاني بنفس الطريقه لاكتيف اي لو باسيف، كنيكيليبريوه عن طريق لو كونت ريزولتا. دونك ناقص 5000 درهم خصها تزاد في لو كونت ريزولتا. دونك الا زدنا ناقص 5000 درهم على لو كونت ريزولتا اللي فيه حاليا زائد 3000 درهم، شحال غيولي عندنا في لو كونت ريزولتا؟ ناقص 5000 زائد 3000 غيولي عندنا ناقص 2000 درهم. وفي هاد الحالة الا حسبتو معايا دابا شحال هو التوتال ديال الباسيف، عندنا 100000 درهم زائد 25000 درهم هي 125000 درهم، ناقص 2000 درهم هي 123000 درهم. وفي هذه الحالة غنكونوا وازنا لاكتيف اي لو باسيف. دونك هاد لوبيراسيون هادي من بعد ما دارتها الشركة، لو كونت ريزولتا ولا اون نيجاتيف بناقص 2000 درهم. دونك حتى هذا نوع من لي زوبيراسيون اللي كيأثروا على لو كونت ريزولتا. وبهذا غادي نكونوا نهينا الحصة ديال اليوم اللي شفنا فيها لي فارياسيون دو بيلون وشفنا فيها لا نوسيون دو ريزولتا. دونك نشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد في الدرس ديال لي زامورتيسمون ان شاء الله. Merci beaucoup pour votre attention et à très très bientôt dans de nouvelles vidéos. Si vous avez aimé la vidéo, je vous invite que vous vous abonnez à ma chaîne, d'activer la cloche sonore pour recevoir de nouvelles vidéos prochainement et de partager la vidéo avec vos amis et votre famille. Au revoir et à très très bientôt.